عليكم ورحمة الله وبركاته. الوغ نكملوا الكور ديال الانتيغرال على موقع www.exo معروف. كما كنشوفوا هذه لوكا الثانية، الحالة الثانية. كما قلنا في الحالة الأولى أن الحالة الأولى هي اللي كتحط بزاف، الوغ الحالة الثانية والثالثة كتكون شوية صعيبة، يعني ما كتحطش بزاف، خاصنا نضبطوها حنايا مزيان. الوغ كما كنشوفوا الحالة الثانية شي سامبل، عندنا سي إلا كانت الكتابة على شكل أ أو كاري بلس إكس أو كاري يعني أ كونستونت، ولا أ أو كاري يعني واحد كونستونت بلس إكس أو كاري أس إن. قلنا بوز كنحطو اكس كتساوي ا طونجون تيتا. راه فهمنا علاش كنحطو اكس كتساوي ا طونجون تيتا باش نديرو على الجدر. الوغ وعلاش كنحطو تيتا محصوره ما بين بي سور دو بي او موان بي سور دو بالنسبه للطونجون، باش حيت نحيدو داك الجدر ولا داك الاس، ما نديروش لو فالور ابسولي ديالنا صافي. هادي خرج لنا موجب. الوغ كما كتشوفوا في هذا المثال هذا كنلاحظوا ان هنايا نقدروا حنا نمحيو بحال هكا باش ما نعطيك البروف بحال هكا، واحد بلس اكس او كاري صافي. الوغ كيما كنشوفوا واحد اكس او كاري، عندك ها هي اكس او كاري، ها او كاري هي واحد او كاري صافي. واحد او كاري راه كيبقى كيساوي لنا واحد، واحد او كاري، واحد او كاري كيساوي لنا واحد، ما تاثرناش العمليه ديالنا المعادله ديالنا. الوغ كيما كنشوفوا هنايا اون نابوز حيت عندنا الكتابه، كنحطوا ان اكس كتساوي ا في طونجونت، في طونجونت تيتا هي واحد، في طونجونت تيتا هي طونجونت تيتا، واحد في طونجونت تيتا طونجونت تيتا صافي. الوغ ثاني حاجه اش كنحطو ال تيتا محصوره ما بين بي سور دو او موان بي سور دو. سي تري بيان. الوغ نحسبوا الاشتقاق ديال هذا دي دو اكس هي الاشتقاق ديال طونجونت. شحال هو الاشتقاق ديال طونجونت؟ هو واحد على كوسينوس تيتا، كوس تيتا او كاري صافي. شحال كتساوي لنا طونجونت؟ هي سينوس تيتا على كوس تيتا. شحال كيساوي الاشتقاق ديالو؟ شي سامبل هو الاشتقاق ديال هذا في هذا ناقص الاشتقاق ديال تحت في الفوق على كوس او كاري تيتا. الفوق غادي يعطيك واحد وتحت يعطيك كوس تيتا، كوسينوس تيتا او كاري صافي. بلا ما نحسبوها شي سامبل راه ساهله كلشي عارفها هادي. الوغ واحد على كوس تيتا شنو عندنا؟ عندنا سيكونت تيتا شحال كيساوي لنا؟ هو المقلوب ديال كوسينوس تيتا ياك، كوس تيتا او هي هادي كوس تيتا. حنا بغينا كوس تيتا او كاري يعني سيكونت او كاري، يعني هادي كتساوي لنا سيكونت او كاري. حنا نخدموا هاد التمرين هذا لان بعض الطلبه صيفطونا في فيسبوك ما كنخدموش حنا بالسيكونت و كوسيكونت و كوتونجونت. ماشي سامبل هادو راه ساهلين، راه يحطهم كبروف الى بغا، راه لانهم ساهلين من المقلوب ديال الكوسينيس ومقلوب ديال السينيس ومقلوب ديال الطونجون. راه فهمنا شكون هما. الوغ حنا نخدموا هاد البارتي هادي نخدموها بعاد، لان ديك كونسيكونس سيكوند و كوتونجونت كيسهلوا عليك الحساب. الوغ حنا نخدموا بحال هكا باش نشوفوا واش غتخرج لنا. الوغ غنشوفوا دابا هنا الاشاره دي دو تيتا، ما نساوش دي دو تيتا هنايا. الوغ دابا هاد المعادله نحولوها لتيتا صافي، نحولوها كامله ما نخليوش اكس، كلشي بتيتا بدلاله تيتا. الوغ الانتيغرال عندنا اكس طونجون تيتا، طونجون تيتا فين ما لقيتي اكس عوض فوا ارك طونجونت. هادي طونجونت موان زيرو هي ارك طونجونت، راه بحال راه هي التسميه. فوالا طونجونت هي ارك، هي ارك طونجونت راه هي طونجونت موان زيرو. اكس غنعوضوها بطونجونت، طونجونت تيتا سي بيان على غتبقى لنا واحد بلس اكس او كاري هي طونجونت او كاري، طونجونت تيتا او كاري سي سامبل على 3 على 2 سي بيان. الوغ شحال هي 3 على 2؟ 3 على 2، 3 على 2 راه هي الكتابه بحال قلتي هكا جذر أس 3 صافي، بحال هكا صافي. 3 على 2 راه هي هاد الكتابه جذر أس 3 ولا 3 على 2 راه بحال صافي. الوغ حنا نخدمو حنا باش كنا خدامين على 2، حيت 1 على 2 راه هي جذر نيت كلشي عارفها فوا دي دو اكس غنعوضوها بالقيمه ديالها هي 1 على كوس تيتا او كاري، كوسينوس تيتا او كاري في دي دو تيتا ما نساوهاش. الوغ حنا ما خليناش اكس ما بقاتش. هذه هي المرحله الثانيه. المرحله الثالثه نشوف واش كاين شي اختزال، كاين شي حساب، كاين شي حاجه. الوغ اش عندنا طونجونت
موان زان ارك طونجونت على طونجونت تيتا. شحال كتساوي لنا؟ هادشي راه قريناه في الاناليز، كتساوي لنا تيتا صافي. لان الداله العكسيه على الداله الاصليه كتساوي لنا ديك الزاويه اللي عندها. سي سامبل. سينوس ارك سينوس على سينوس تيتا كتساوي لنا تيتا. ارك كوسينوس تيتا كتساوي لنا تيتا صافي. تيتا صافي. الوغ يعني هاد الكتابه هادي، يعني هاد الانتيغرال هذا ايكال طون. شحال كتساوي لنا هادي تيتا؟ قلنا لنا كتساوي لنا تيتا فاش؟ فهادي في طونجونت، ما نساوش هاد طونجونت تيتا. طونجونت تيتا لان قلنا غير هاد البارتي هادي كتساوي لنا تيتا فوا طونجونت تيتا. هاهي طونجونت تيتا في طونجونت تيتا. الوغ واحد بلوس طونجونت تيتا شحال كتساوي لنا؟ الوغ نحسبوها حنايا باش طونجونت. شحال هي طونجونت؟ طونجونت شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سينوس تيتا على كوس تيتا، وراه او كاري او كاري لان عندنا طونجونت او كاري. الوغ حنا نوحدو المقام. الا وحدنا المقام يعني نوحدو المقام كوس تيتا او كاري، يعني هنايا تعطينا شحال؟ تعطينا كوس تيتا او كاري. شحال كتساوي هادي الفوق؟ كيساوي واحد سينوس تيتا او كاري بلس كوسينوس تيتا او كاري كتساوي لنا واحد على كوس تيتا او كاري. سي سامبل. الوغ يعني هادي نعوضوها باش، وهادي كتساوي لنا سيكونت او كاري تيتا صافي. غير ما بغيناش نخدمو حنا بالسيكونت باش ما نطولوش، باش ما غير باش كاين شي وحدين كيوقفو ما كيخدموش بها. حنا نشوفو شحال قلنا كيساوي واحد زائد طونجونت تيتا واحد على كوس تيتا او كاري على 3 على جوج صافي. هادي او كاري يعني بحال قلتي هادشي كامل او كاري، هادي كاملها او كاري صافي. وهادي او كاري يعني تمشي جوج مع جوج تبقى أس 3 صافي فوا واحد على كوس تيتا او كاري على دي دو صافي. الوغ شحال تكون عندنا هاد الكتابه؟ نقادوها مزيان باش نفهموها مزيان. هادي نقادوها مزيان. هانتايا هنا شحال هادي بقى لنا؟ قلنا جوج مشات، يعني غتبقى لنا واحد على جوج كوس تيتا الكل أس اش 3 لان قلنا جوج مشات مع جوج صافي فوا هنا فوا واحد على كوس تيتا يعني فوا كوس تيتا. هنا كوس تيتا او كاري بلاصه داك الواحد على جوج بلاصه هذا ضربناها هنايا صافي في دي دو تيتا. سي تري بيان. الوغ دابا نحاولوا اننا كما كنشوفوا نختزلوا، لان هادي أس 3 يعني بحال قلتي هكا كتابه هكا أس 3 لان واحد أس 3 كيعطينا 3 يعني أس 3 يعني نختزلوا بهادي مع او كاري يعني تبقى لنا الكوس لتحت صافي. نتمنى انكم فهمتوا البارتي. سي سامبل. الوغ تيتا طونجونت تيتا على شحال؟ على هادي مشات مع هادي تبقى لنا واحد على كوس تيتا. سي بيان. على دي دو تيتا ما نساوهاش. الوغ هاد البارتي هادي شحال من واحد كيغلط فيها هنايا. على بي على سي كيسحب له شي علاقه وحده. على بي على سي كتساوي لنا سي على بي. لا، عندها جوج خاصيات. هادشي قريناها في التسع. وشحال من طالب كيغلط فيها هادي. ها حتى شوف معايا. هذا هو الاصلي، هذا هو الاصلي على بي على سي صافي. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا في سي على بي صافي. و على بي ياك، وهذا هو الكسر الاصلي على سي. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا على بي على سي. حضيو راسكم من هادي. خلينا نعرف التسعة. سي سامبل. شكون عندنا الاصلي؟ هو هذا هو الكسر الاصلي، هو الاولاني كاع صافي. هذا هو الاولاني. هذا هو الاولاني، هذا هو الاولاني، ها هو هذا الاصلي. يعني هذا هو اللي كنزيد، يعني انه غنطبقوا هذه العلاقه. يعني هاد السي هادي تطلع للفوق صافي. هاد كوس تيتا ضرب في طونجونت ماشي ضرب في واحد، ضرب في طونجونت تيتا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد اللعيبه هادي. نكملوا الكور ديالنا. الوغ شحال كيساوي لنا هذا؟ الى ضربنا هذا الفوق يعني عطاتنا انتيغرال ديال تيتا طونجونت تيتا فوا كوس تيتا. سي تري بيان. على دي دو تيتا ما نساوهاش. الوغ اشنو عندنا؟ طونجونت تيتا شحال كتساوي؟ هاد طونجونت شحال كتساوي؟ كتساوي سينيس تيتا على كوس تيتا ياك. هادي مشات مع هادي يعني شحال بقى لنا؟ بقى لنا انتيغرال ديال تيتا سينيس
سينوس تيتا على دي دو تيتا. دابا باش غنطبقو عاوتاني، غنطبقو المكاملة بالأجزاء. سي سامبل، نديرو تيوريم ديال الجدول، لان هاد الكتابه هادي من دوك الكتابات السته اللي يمكن نديرهم في الجدول. اللي ما جابش ديك اللعيبات الجدول والمسائل ديالها يمشي يشوفها. الوغ نديرو الجدول ديالنا. الوغ هنايا نحطو الاشتقاق، نختارو هو تيتا. تيتا الاشتقاق ديال تيتا هو واحد، والاشتقاق ديال واحد هو صفر. هنا كنحطو اللي كيسالي الاشتقاق ديالو. هنا كنحطو الانتيغرال، لان الا درنا السينوس درنا الاشتقاق ديالو ما عمرنا نساليو، ما عمرنا نحصلو صفر، ولكن تيتا كنوصلو لصفر. يعني تعطينا في الاولى عندنا سينوس تيتا. الاشتقاق ديال سينوس تيتا شحال هو؟ موان كوسينوس تيتا. موان كوسينوس تيتا الاشتقاق ديالو هو موان سينوس تيتا. كما العاده هادي في هادي بلوس هادي في هادي موان. سي تري بيان. الوغ دابا غنديرو شحال كتساوي لنا اون ديريكتومون بلاصه ما نديرو هادي في هادي كنخدمو الجدول في ساعه كتخرج. هادي في هادي يعني ناقص، يعني تعطينا ناقص تيتا كوسينوس تيتا ياك. هادي في هادي يعني عندنا هنا راه ناقص وهنا ناقص. ناقص مع الناقص هي الزائد سينوس تيتا. اللي ما شافش هاد البارتي هادي ديال الجدول يمشي يراجعها في المكمله ديال الاجزاء في البارتيات الفايتين راه شرحناها. الوغ ها هي المعادله ديالها. واش هتجي نتا البروف تحط له هكا؟ نو. هادي راه كما كنشوفوا الا كان عندنا لي بون هنايا بحال واحد وصفر، راه الا عوضتي هنا بواحد وصفر راه تكون غلطه النتيجه لا خطا. صافي. يعني ان اش قلنا شونجمون دو فاريابل. هنا راه درنا شونجمون دو فاريابل، يعني لي بون كيتبدلوا. عندنا دو ميثود، اما لي بون كتبدلهم، اما كتحولها لتيتا كتحولها لاكس اللي عندنا هنا. داكشي غنديرو، لان التحويل ديال اكس كيصلح للبريميتيف وكيصلح حتى لي بون. صافي. الوغ غنحولو هذا. هاد المرحله هذه هي اللي مهمه، تبعوا معايا. نحولو هاد التيتا هذه نحولوها لاكس. الوغ اش غنديرو؟ كيما العاده نرسمو نشوفو اكس. ها هي عندنا، ها هي. اشنو عندنا؟ عندنا طونجون، كتبوها هنايا. عندنا طونجون تيتا شحال كتساوي لنا اكس. صافي. طونجون تيتا اكس كنرسمو المثلث ديالنا ديما هكا. هذه هي ديما كنختاروها تيتا. الوغ شكون هي طونجون تيتا؟ هي اكس، يعني اكس على واحد. صافي. اكس على واحد هي اكس. طونجون تيتا، طونجون ديال شي زاويه اش كتساوينا؟ الضلع المقابل على المحايد. ياك. الضلع المقابل هو هذا، ها هو اكس، والضلع المحايد هو واحد، وهذا هو الوتر. هو واحد زائد اكس او كاري. يعني واحد او كاري عطاتنا واحد. صافي. هذا او كاري زائد هذا او كاري الجذر كيعطينا الوتر. صافي. الوغ سي بيان. الوغ دابا علاش درنا هادشي؟ باش نعرفوا القيمه ديال الكوس تيتا هنايا والسينوس تيتا هنايا. يعني كتساوي لنا الوغ تيتا شحال غتساوي لنا؟ شحال قلنا تيتا كتساوي؟ هاهي. الا بغينا نجبدو تيتا كنديرو موان زان طونجونت ارك طونجونت ديال اكس هي تيتا. ارك طونجونت ديال اكس كتعطينا تيتا. ارك طونجونت ديال عندنا هنا بحال قلتي 5، ارك طونجونت ديال 5 كتعطينا تيتا، قيمه تيتا. صافي. فوا كوس تيتا. دابا هاد كوسينيس تيتا هنا فين كنخدموها شحال كتساوي؟ ها هي تيتا. شحال كتساوي لنا كوسينيس تيتا؟ كوسينيس تيتا كتساوي لنا الضلع المحايد على الوتر. في راه الضلع المحايد هو هذا واحد على الوتر. الوتر هو الجذر ديال واحد بلس اكس او كار زائد سينوس الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل الا رسمتي جدول كيسهل عليك كلشي. الضلع المقابل وهو اكس على الوتر وهو جذر واحد بلس اكس بلس كونستانت. دابا تقدر الا كان عندك لي بون هنا واحد صفر تقدر تجي لهنا وتعوض بلي بون ديال واحد زيرو. صافي. بلا ما تبدل لا لي بون لا والو وتخرج. ماشي تعوضها هنايا. هنا عندك تيتا، هنا عندك اكس، خاصك ترجع للاكس. صافي. قيمه اكس باش نرجعوا لقيمه اكس كنرسموا المثلث راه ساهل فاسيل. سي فاسيل ساهل بزاف. الوغ كيما كنشوفوا هنايا هنا طونج او كاري هنايا او كاري. سي بيان. الوغ شوفوا نراجعوا. عندنا هنا تيتا. تيتا شحال كتساوينا؟ اكطون. عندنا هنا موان. خاصنا موان هنايا. موان هنايا عندنا موان. هاهي موان تيتا. تيتا قلنا باش جبنا تيتا من هاد العلاقه
كتساوي لنا ارك طونجونت اكس، ها هي ارك طونجونت اكس، والموان ها هي كوسينيس ثيتا وهو الضلع المحايد على الوتر، جيد سي تري بيان، زائد الضلع المقابل، صافي هي هذيك. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، شي سامبل. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للحاله الثالثه بالنسبه للانتيغرال، ونتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.